ايش تبغين؟ ايش؟ باكستان. باكستان. طيب ايش تبغين يا حجية؟ باجي ها؟ ايش؟ الا بالله. انا ما افهم كلامك. ايش تبغين انت؟ جاي تبغين السماعة؟ ها؟ تبغين قهوة؟ قهوة؟ ها؟ ماني؟ ايش تبغين؟ ماني فهمتكي. يا رب تجننين. لا كذي ولا قهوة. ها؟ كذي ولا لا؟ كلي طيب كلي. خلاص. انا خديه ما. كلي بسم الله كلي. يا حبيبتي جات وقعدت عندي في وجهي فجعتني. فروم باكستان؟ انديا؟ باكستان. اسلام اباد ولا فين؟ اسلام. ما شاء الله. ايش اسمك يا حجية باجي؟ نيم عايشة خديجة، هذا اللي انا فالحة فيه. ها؟ اسم انت ايش؟ مي جيهان. اند يو؟ ها؟ حبيبتي ما ادري ايش تبغى. انت بيبي ماما فين؟ ها؟ منين؟ فندق؟ اوتيل؟ عندي. اوتيل؟ طب انت ايش تبغين؟ ماني فاهمة. يا حبيبتي والله حتى كاش ماني ما في، كله بطاقة. يا حبيبتي والله ما ادري ايش تبغى يا عمري تجنن. انت حلوة جميلة بيوتيفول. وش يعني لاي؟ يا ربي. عطر؟ परफ्यूम? हाँ हाँ ऐसे ऐसे करके लाएंगे लोशन. عرفت الشايع. هلا يا باجي حلو. بخي يا عمري بخي، جعل ما يبخ غيرك. هنا شوفي هنا حجية. خلاص خذي انتي عشان بدا يروح باكستان يفتكر انا. يلا باي يا حياتي. سوي دعاء باجي، سوي دعاء. قهوة؟ خذ قهوة. ما البنتي. ها؟ كورا لقتنا. تبغي قهوة؟ خذي قهوة. ها ايش تبغين؟ يا ليتك عربية افهمك وتفهميني يا حجية. يا حلالك والله. بچيني عندها. ها؟ بچيني لا كاي. احد يترجم. ماني فاهمة ايش يعني؟ 2؟ ايش 2؟ ايش جزمة؟ هذا مو حقي. انت تقولين. يا ربي يا ولد جنن كتكوتة. لا تقول لنا. ها؟ مالي نوم. حلالك خذيه يلا. حلالك يا روحي. ما بيقول